البنات، مرحبا بكم في القناة ديالي Fleurs d'hiver. فيديو ديال اليوم غتكون top و flop. نبداو مباشرة باش ما نديش la vidéo طويلة بزاف. Alors غنبدا لكم produit الاول اللي هو ماشي beauté. Donc هاد le produit هذا c'est Nescafé cappuccino ب la vanille. كيجيو فيه des sachets بحال هكا، vraiment واعر، فيه واحد le goût ديال la vanille، ديال الكراميل et tout. Donc ديريه مع الحليب ولا مع الماء سخون. كيكونوا فيه 10 ديال les sachets وكيدير 30 درهم، كيتباع في مرجان. Donc هذا c'est يلا خرج. Vraiment وليت شريت deux paquets، واحد حطيته في الخدمة وواحد عندي هنا في الدار. Vraiment واعر البنات اللي عزيز عليهم القهوة وهاد cappuccino et tout، كيجي مرغوي بزاف. انا j'adore le fait انه يكون مرغوي. في les produits make-up عندي هاد le rouge à lèvres هذا ديال Makeup Revolution من la gamme Lip Power، la référence ديالو Life is what you make it. Donc هادو اللي كيجيو فيهم نص gloss ونص rouge à lèvres comme ça. Alors انا درت لكم le swatch هنا قبل، voilà. Donc واحد la couleur فيه فنه. انا je l'utilise pas هكا زعما intense بحال هكا، je tapote sur seulement في mes lèvres وكيعطيني واحد la couleur واعره. Le gloss aussi حتى هو زوين بزاف. Donc كنت كنستعمل هاد ال rouge à lèvres بزاف مؤخرا. نبقاو ديما في les lèvres. هاد le lip liner هذا ديال Yves Rocher، la référence rouge foncé 32. هذا حتى هو كنت كنستعملو بزاف، غير هو تقريبا. Donc زعما نديرو بوحدو بلا rouge à lèvres. ها هي le swatch ديالو. Donc جاي بحال ال mauve foncé ولا le bordeaux، داير بحال قريب le bordeaux. شي مرات شنو كنت كندير؟ كن combiner هادو جوج، ولكن vraiment خفيف وكيعطي واحد la couleur واعرة بزاف. Après عندي هاد le labello هذا في الاول ما عجبنيش parce que كيدير، ومازال ما كتعجبنيش في هاد القضية انه كيدير لك des lèvres blancs، كيعطيك des lèvres blancs في شنايفك، كيوليو يبانو بويض. لي زوين فيه انه فيه SPF و Labello، donc معروفة Labello. انا وليت كنستعملو غير من الليل و vraiment عجبني le rendu ديالو. Donc كيعطيني des lèvres رطبين، ولا الا درت شي gommage les lèvres كنديرو هو. À part ça ما كنخرجش به ولا شي حاجة parce que كنولي دايرة بحال شي cadavre بديك la couleur ديالو بيض. Après في ال maquillage toujours عندي هاد la poudre هادي Color Trend. صراحة ملي شريتها وليت كنستعملها غير هي، عجبتني بزاف. كت matifie مزيان. كنت كنستعملها بهاد l'éponge ديالها، كنشوفها انا هادي elle est utile. كنت كنديرها باش ن tapoter وكنديرها في جبهتي، في le nez، في le menton، نعاود ندوز على le visage كامل. Vraiment واعرة. غير الخايب اللي فيها ان ديك la matification ما كدومش بزاف، donc خصك كل مرة ت renouveler شوية l'application. وزيدون رخيصه، كدير غير شي كدا 30 درهم عند Avon في les promotions. نبقاو في le visage. عندي هاد l'écran solaire ديال Naturalia، vraiment واعر، فيه SPF 50، il est invisible، فيه vitamine E، anti-âge، فيه كاع الحوايج اللي ممكن نطلبوهم في un écran. انا كيعجبني l'écran يكون invisible باش حتى الا بغيت ندير شي fond de teint ولا هذا وجهي ما يبانش مقبص. Vraiment زوين بزاف. شي مرات كنديرو غير هو و ماشي شي مرات، الاغلبية دابا كنديرو غير هو ب la poudre، و vraiment كيعطي واحد le rendu زوين le visage، en plus راكي محمية من le soleil. في catégorie soins عندي deux produits من la marque Yves Rocher. عندي هاد le premier produit اللي هو démaquillant yeux express، démaquillant express yeux بهاد. المهم قال لك les bio وهادشي كامل. Bon انا هاد les démaquillants biphasés عندي معاهم expérience خايبه، sauf que ça ما دار لي حتى شي allergie. عجبني بزاف le rendu ديالو وكي démaquille مزيان، même les mascaras waterproof. عندي هاد la crème حتى هي من Yves Rocher Pure System. Donc كنت شفت la youtubeuse marocaine Amazigh Beauty، voilà، donc كانت شكراتها بزاف وانا كانت سالات لي ma crème de jour وقلت انا نمشي نجرب هادي. Vraiment واعرة، خفيفة بزاف على la peau وجاية في هاد le tube هكا، donc pratique احسن من le pot اللي تبقاي تهزي بصبعك ويقدر يت infecta ب des bactéries et tout. ولاحظت انا vraiment راه كتنقص les imperfections. انا كانوا عندي شي حبيبات صغار autour ديال la bouche، vraiment نقصوا بزاف. ومشيت فاش عجبتني هكا شريت la gamme كلها، donc غادي نهضر لكم عليها من ندير ma routine، vidéo ديال ma routine soin. نمشيو catégorie sous la douche. عندي هاد le shampoing هذا ديال Oriflame سميتو Nature Secrète. هذا c'est un shampoing deux en un، donc shampoing و démêleur ب la mangue وبال jojoba. Vraiment فن. لا الريحة ديالو فيه ريحه la mangue. والترطيب ديالو راجع لهاد الجوجوبه هذه اللي فيه. الا كنتي مزروبه ما بغيتيش ديري شامبوان وتولي ديري après-shampoing وديري الماسك وهذا، donc هذا كيجمع كلشي و vraiment واعر، ما دار لي لا قشرة ما طيح لي الشعر. donc هذا هو l'essentiel. استعملته حتى راه قريب دابا يسالي، راه كنديرو غير هو دابا. J'aime bien, oui, je vais le racheter ان شاء الله. نبقاو ديما sous la douche. عندي un gel douche لي donc هذا c'est un must-have عندي، وريتو لكم بزاف في la chaîne. Donc هذا ديما خصو يكون عندي، هذا Fleur de Tiaré ديال Yves Rocher من la gamme Jardin du Monde. نعيا ما كانش في هذوك les gels douche نرجع ونولي ناخذ هذا. Vraiment هذا من كنتوحشو كنرجع، ما كنستعملوش دائما باش ما يطلعليش في الراس، غير من كنتوحشو كنديرو. شوفوا شحال كنتوحشو. Donc vraiment الريحة ديالو زوينة très relax. Désolée الا كانوا العصافير ديالي دايرين الروينه هنايا. Bon, après عندي un flop هو هذا ديال Avon Simply Delicate. قال لك هذا c'est un nettoyant intime. فاش شفت la vidéo ديال Moroccan Beauty Addict, si je me rappelle pas، المهم وراتو في les produits finis ديالها وقالت دار لها شي allergie grave ووصلت للطبيب وهذا. انا نهار شريته في الاول بانت لي الريحة ديالو مجهده، و les produits اللي خصهم يكونوا intimes ما خصش تكون فيهم ريحه، un parfum هكا مجهد في les produits intimes, c'est un mauvais produit. ف مبقيتش كنستعملو la partie intime، وليت رديتو savon pour les mains، كنغسلو به يدينا وصافي. Donc ما ننصحكمش البنات تاخذوا les nettoyants intimes، ما ديروش هذا الخطا اللي درت انا، تاخذوه من les catalogues et tout. Donc شريوه من ال parapharmacie, un produit sûr et certain اللي راه صالح les parties intimes. اما les marques اللي كيديروا المكياج ويديروا الشامبوانات ويديروا كذا ويديروا كذا les parfums، donc هاد les gels nettoyants intimes ما غاديش يكون التخصص ديالهم، donc غادي يكون شوية خطير على البشرة ديالكم، البشرة ديال la partie intime. Après, à la fin ندوزو la partie senteur et tout. عندي هاد le déodorant هذا ديال Bourjois Paris, donc anti-transpirant 48 heures، سمينو no défaut stop كدا. Donc هو كيشد 48 heures. Vraiment انا اصلا déodorant كنبغي نديرو غير مرة في يومين، مرة في يومين، مرة في يومين، ما كنديروش يوميا. نتوما عارفين les déodorants, surtout اللي فيهم هاد l'aluminium et tout. انا هذا في الاول اللي عجبني فيه هو ال packaging ديالو، j'adore le noir في les produits de beauté، وهاد اللعيبة هادي اللي كاينه الفوق جاكم décoration زوين. الريحة ديالو كاتبين فيه l'iris blanc، الريحة ديال l'iris blanc, donc الريحة ديال les fleurs mais مجهده. Les filles اللي ما كيعجبوهمش les odeurs مجهدين، هذه راه غتكون entêtante. انا اصلا بدات كطلع لي في راسي دابا. Pour l'efficacité ديالو مزيان مزيان، انا pour moi كيشد لي مزيان، غير الريحة شوية مجهده. ما غاديش نعاود نشريه هاد Bourjois، نعاود نشريه يمكن في شي حاجة اخرى. Après, à la fin عندي هاد le parfum هذا، vraiment زوين بزاف، يلا خديتو وليت كنديرو غير هو. Donc Moment de Bonheur ديال Yves Rocher، راه معروف عندهم في Yves Rocher، ريحتو فنه. Donc بحال اللي خشيتي وجهك في واحد le bouquet ديال les fleurs، هذه هي la description اللي كنعطيها له. Vraiment واعر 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 واعر، نتايا danger هو هذا le parfum هذا. كنديرو دائما، سيروا البنات تشموه في le magasin. خديتو في شي promotion، كانوا دايرين شي 2 pour 1 ولا moins 50، المهم خديتو في شي promotion، هو كيدير شي 400 الحساب وانا تقام عليا غير بشي 200، ومزيان كيدوم. L'essentiel انه كيشد. Vraiment درتو فواحد le cap واحد النهار وخشيتو في البلاكار، بقات الريحة ديالو مجهده في البلاكار. وهذا الشيء كيعجبني في les parfums ديال Yves Rocher، ماشي كلهم، هادو اللي la gamme اللي كتكون 400 درهم الفوق هي اللي كتكون مجهده وكتشد مزيان. Alors voilà les filles، هادو هما mes produits top flop ديال هاد الوقيته. نتمنى هاد la vidéo تكون عجباتكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر.